أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. الله أكبر. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا. एक राउंड चला दीजिए दोनों एक साथ, है ना? قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن. وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا. إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك
يكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين صدق الله